انت قلت لي في الحلقة اللي فاتت ان الفن موجود من ايام الكهوف والإنسان البدائي من 40,000 سنة. طب ليه أول حضارة في التاريخ خدت كل السنين دي عشان تظهر لنا في حدود 4000 قبل الميلاد؟ أصل أنا حاولت أدور ولقيت إن السبب كان اكتشاف اللغة، والفن لوحده لآلاف السنين ما قدرش يصنع الحضارة. في بلاد ما بين النهرين عرفوا ان الفن لوحده مش وسيله كافيه لنقل المعرفه من جيل للي بعد، وكالعاده يا صديقي لما بتقفل في وش البشريه بيبقى المفتاح الفن، مجموعه رموز مرسومه وليها شكل ثابت ومعنى متفق عليه بين افراد المجتمع. ودي كانت اللغه التصويريه اللي ظهرت في الألفية الرابعة قبل الميلاد، واللي جه منها لغات زي المسماريه والهيروغليفيه، ومن خلالهم كانت الابجديه وباقي اللغات. وبقى في طريقه للحضاره تدون بيها افكارها وعلومها وتنقلها للاجيال اللي بعدها. وبتوارث المعرفة ظهرت الفلسفة والعلوم اللي خلت الفن منهج له أسس ويصبح بمرور الوقت من القيم العليا للإنسان. وبتطور اللغات ومزج الحضارات من خلال الترحال والاحتلالات والحروب، الشعوب عانت ومرت بأوقات صعبة وكانت خسائر فادحة في الأرواح. لكن الوجه الآخر يا صديقي، على مستوى الفن كان مفيد لدرجة كبيرة فوق ما نتصور، خصوصا اندماج الفن اليوناني والروماني بالحضارة المصرية القديمة. ودي المرحلة اللي اتنقل فيها الفن من تصوير الشكل لمحاكاة الروح والمشاعر وجوهر الأشياء. وبتحصل النقلة المهمة دي في فن الرسم على إيد المصريين الرومان من منتصف القرن الأول للرابع الميلادي. من خلالهم بنشوف أسلوب مختلف عن كل اللي سبقوا في أعمالهم الفنية المعروفة عالميا باسم بورتريهات الفيوم. ميكس عبقري بين طقوس الفراعنة في تحنيط مومياوات أمواتهم ورسم صور ليهم خارج التابوت من خلال المهارة الرومانية في الرسم. وده كان شكل فني جديد تماما على الحضارة المصرية القديمة اللي كانت بتصور وتعظم بس الآلهة والملوك، لأن خلاص بقى في طريقة تمكن الأهالي البسيطة من حفظ صورة حية بتعكس روح وشخصية اللي فرقوا الحياة في رسم بيفيد بالمشاعر ويمكنهم من رؤيته وتذكره للأبد. والفكرة دي هي نفسها اللي كان بيحاول المسرح القديم يوصلها، إن الفن يتنقل من أصول الملوك ومعابد الآلهة للشارع وحياة الشعب. أمال اللي حصل؟ ليه حركة الفن وقفت مكانها والمدرسة الواقعية ما ظهرتش إلا 1500 ميلادي؟ راحوا فين ال1000 سنة دول يا عم يا بتاع الفن انت؟ يا سلام عليك يا صديقي وانت مركز وما بتفوتش حاجة كده. أقول لك أنا راحوا فين كل السنين دي؟ دي كانت العصور المظلمة يا صديقي، ضلمة قوي يعني. وخلينا احكي لك عن الفن في الفترة دي بسرعة من غير ما نغرق في التاريخ. وقفت حركة الفن في كل بقاع العالم بعد سقوط روما وهيمنة الديانة المسيحية وبدايات الإسلام في الشرق. أصبحت الفنون اليونانية والرومانية والتماثيل المصرية العظيمة أصنام وأوثان وشغل كفار. كان الفن عموما حرام وممنوع تداوله، وأي محاولة لتمجيده أو الكلام عنه كان بمثابة إحياء للتراث الوثني وتهديد بعودة روما. وبسبب أفكار زي دي فقدنا جزء كبير من آثار عظيمة ومهمة تم تدميرها وتشويهها تحت عباءة التعصب الديني في مختلف الحضارات على مر الزمن، زي اللي بتعمله دلوقتي فرق زي داعش وطالبان في تدمير معابد بابل وبوذا في أفغانستان. الفن صوته وطي على الآخر ومكانته في العالم والحياة بقت على الهامش، واقتصر دوره بس على خدمة الدين ورجاله في تصوير الكهنة والقديسين في لوحات أيقونية وبناء كنائس مبهرة وتصوير قصص الكتاب المقدس. ولو محتاج تعرف أكتر عن الفترة دي هتلاقيها باسم الفن الكارلونجي والرومانسيكي ولينكاتهم موجودة في المصادر. وفي الشرق اقتصر الفن على صناعة الخزف والسجاد وفنون العمارة والزخرفة، لأن النحت والتصوير والموسيقى والمسرح كان محرم. وزي ما قال الكاتب والموسيقار العالمي كورت زاكس، وأهم ما يميز الموسيقى الشرقية هو ذلك الاستقرار والرسوخ والجمود الذي يدعو للدهشة. فقد وقفت الموسيقى الشرقية في تطورها بصفة عامة، ويبدو التغير الذي طرأ عليها قليل الأهمية جدا. وفضلت البشرية تعاني من جمود الفكر وضياع كامل لحكمة القدماء وقلق وحيرة تجاه التراث الإنساني اللي أصبح وصمة عار. ومرت الألفية الأولى في حالة صمت فني تام، وكمان 300 سنة عليهم ولا حس ولا خبر. في أواخر القرن ال13 الفيلسوف والشاعر الإيطالي فرانشيسكو بيتراركا الملقب بأبو الإنسانية بيقول في نهاية أحد قصائده الشعرية مودعا لعصور الظلام ومرحبا بعصر النهضة: قدري هو العيش في عواصف قاحلة ومربكة،
لكن بالنسبة لك على الأرجح، إذا عشت أطول مني كما أتمنى سيمر عليك عصر أفضل. لن يستمر هذا النوم المنسي إلى الأبد. عندما تتشتت الظلمة سيعود لأبنائنا بريقهم النقي السابق. وابتدت شرارة النهضة الأوروبية من إيطاليا، من ميلان وبييزا وفينيسيا، وساعدتها موجة تنويرية قادمة من بلاد الشرق على إيد علماء الأندلس والعراق وبلاد فارس، اللي حفظوا وترجموا تراث الفلسفة اليونانية، وعلوم وفنون كتير كانت خلاص شبه اندثرت. ورجعت ساقية العلم والمعرفة تدور، وأول ما العقول بتنور بنلاقي الفن بعث الروح للحياة من تاني. وبتطور العلوم زي الرياضيات والهندسة اتنقل بسرعة للفن مفهوم جديد للنسب والأبعاد، واتوجدت لأول مرة فكرة اسمها المنظور. تنترارا. بنشوف لوحة من منتصف القرن ال13 للفنان جياكومو دي مانوس لأحد المشاهد المعتادة في الكنيسة في نهاية العصر القوطي، بتصور المسيح بيتوج العذراء مريم بعد موتها على الأرض وصعودها للسماء. وهنلاحظ هنا على الرغم من إن اللوحة بتتمتع بألوان زاهية ومطعمة بالذهب، إلا أنها لسه بتعبر عن مشهد مسطح كالرسوم التصويرية 2D أو ثنائية البعد. وعلشان نفهم الكلام ده كويس، تعال نتخيل إننا في القرن ال14 وبنشوف لوحة Delivery of the Keys للفنان بيترو بيرجينيو، أحد أوائل فنانين عصر النهضة. من النظرة الأولى وقبل ما نركز في أي تفاصيل هناخد بالنا من حاجة جديدة ومختلفة، مشهد مفتوح المدى على مساحة مسطحة وياخد عينك لمسافات بعيدة. هتلاقي عالم كبير خالي من مفهوم البطل الأوحد وخلفية اللون الواحد بتاع لوح زمان. واللي بنتكلم عنه هنا هو جوهر نقطة التحول اللي مر بيها الفن في القرن ال14. الفنان بقى يقدر يرسم مواضيع أكتر داخل نفس اللوحة، وبيقول ويعبر ويستغل كل مساحة لخدمة أفكاره. وللمرة الأولى في التاريخ الفنان يخلق حالة هورايزون، كادر مفتوح المدى جوه أوضة من 4 جدران. ولو انت شايف ان دي حاجة بسيطة او عادية، فحب اقولك يا صديقي الانسان ان ده كان اكتشاف ثوري جدا بسببه اتغير الفن الى الابد وبلا رجعة. بنشوف اوائل الاعمال اللي بترسم الطريق لوجود المنظور في اللوحات كاحد اهم الاسس الحديثة لفن الرسم، بتتم وتتنفذ تحت عين وايد الكنيسة اللي في الوقت ده كانت المؤسسة الاقوى والاغنى في اوروبا على الاطلاق. الحرية والفن ابتدوا ينتشروا في الشارع الايطالي. طب الكنيسة هتسكت؟ هوب لملي بقى كل الفنانين والعلماء عشان نعمل حوار مجتمعي. ها كله جه؟ تمام. طب ابدأ الاجتماع. مالك يا ابني انت وهو؟ ما كنا نايمين في العصور المظلمة وزي الفل. احنا هناخد من العلوم والفلسفة والفن اللي يمشي معانا، واللي ما يمشيش معانا. الفن عشان يكبر لازمه دعم. بسيطة، نكلف الفنانين الجمال بمئات الأعمال الأيقونية ونحت ورسم جداريات في كل الكنائس المهمة. يعني احنا ما عندناش مواضيع تترسم وإلهام، ما عندنا كل حاجة. الحقهم قبل ما يرجعوا لنا روما وتحكمنا تاني. طب والفنانين عملوا كده تفتكر؟ وبدأوا بالفعل حركة نهضة ضخمة لإحياء التراث المسيحي. بس ساعة الشغل والفن ابتدوا الفنانين ينشروا أفكارهم الحرة في أعمالهم الفنية، اللي مش بس بتحيي التراث المسيحي، لكن بتحيي وبترجع معاها الميثولوجيا اليونانية والتراث الروماني القديم، ومزجهم بحكايات الكتاب المقدس في لوحات ومنحوتات أكتر من عظيمة، ملت العالم جمال وفن وحكمة، وأجبرت الجميع على إعادة النظر في الفلسفة والعلم وتراث البشرية القديم. يعني كده عصر النهضة جه ولا لسه؟ امال فين دافنشي والموناليزا ومايكل انجلو ودوناتيلو ورافاييلو والنينجا تيرترز وباقي الرجالة؟ الحلقة الجاية بقى يا صديقي، سلام. وخليك فاكر طول ما الفن بخير الدنيا بخير.